أستاذ شادي، أنا بحب لك كثير صوتك، بس اليوم أنا جاية سارة. بدك تطولي بالك علي. يا ويلك مني. أنا كل عمري بحب أشم الفل يا فل، كونك lady يمكن أرتخي معك شوي. عارف شو يعني ما فيش مرحمين؟ نحن قدها، ما في مجاملة. حبيبي. The Ring، حرب النجوم مع هيثم زياد، السبت بعد الأخبار على الجديد.